أخبرني أحد الثقات عن ابن أخيه اسمه مسفر عمره 5 سنوات، يقول: بدأت قصة مسفر عندما قلت له إن الذي يصلي يحبه الله، ومنذ تلك اللحظة وهو محافظ على الصلوات جميعها، بل في الصف الأول بل خلف الإمام. وإذا سألته لماذا تصلي يجيب بكل بساطة وعفوية: علشان الله يحبني. في يوم من الأيام ارتفعت حرارة مسفر واحمرت عيناه من شدة المرض، فلما رأى أباه خارجا سأله: إلى أين تذهب يا أبي؟ فقال: إلى المسجد صلاة العصر. فقام من حضن أمه وقال لأبيه: سوف أذهب معك. فقال له: لكن أنت مريض وحرارتكم مرتفعة. فرد مسفر: أذهب إلى المسجد والله يشفيني، لأن الله يحب الذين يصلون. يقول صاحبي: فذهب إلى المسجد وصلى، وخرج من المسجد والله الذي لا إله إلا هو معافى كأن لم يكن به شيء.